السور موجود ولا؟ هذا السور هو هذا السور. موجود. هذا السور كانت يعمل حماية بتاع الدار البيضاء. موجود لهلا. ماشي. هلا سور. وهذا السور هذا فيه خمس ابواب. خمس ابواب القديمه. في خمس ابواب. هذه الابواب تتسكر على الساعة 6 مساء وتفتح على الساعة 6 صباح. مساء صباح، من 1769 الى 1956، لما المغرب خدا الاستقلال اغلبية الاوروبيين راحوا، ولاو الابواب مفتوحين دائما، وكل باب عنده سميه. عندنا باب الرخاء، باب الرخاء تعتبر من الابواب اللي كان فيه تجارة ديال الحبوب. وعندنا باب البحرية اللي كان مختص بالبحريه الفرنسيه، هو اللي تلاقينا فيه دابا حين. وعندنا باب الديوانه، باب الديوانه هو باب الجمرك اللي شفتوه كان زين. وعندنا باب كنقولوا باب بروسبير، بروسبير هو بوسبير، واحد الشخص فرنسي كان ممتاز وكان تعمل الخير مع الناس، وكان جا المغرب قديم، فهمتيني، جا المغرب قديم. باب بوسبير هنا فيه كانت، دابا نشرح لكم من بعد في المنطقه، فهمتيني. وعندنا باب مراكش. باب مراكش. باب مراكش حيت الباب تتعتبر كانه باب، كانه الباب كبير، باب دكالي اللي في مراكش، شبيه. شبيه. شبيه، حيت الهندسة اللي في ذاك الباب هندسة موحديه ومرابطيه ومارينيه، والمساجد اللي كاينه هنا كلها هندسة مارينيه وموحديه ومرابطيه. حلو.